الله يساعدك. حبيبي. حبيبي لو جوزي. ليش قعدتني؟ ها؟ ليش قعدتني؟ وين قعدتك؟ غير وصلنا. وين وصلنا؟ منو؟ ها اكله. ها ولا. شلونك؟ صرت تسكي وتشتغل. اي والله شو تسوي؟ شنو؟ شو تسوي؟ اي والله اخذت لي تاكسي واشتغل بيها على باب الله. اهلك يدرون؟ اهلي؟ اي طبعا يدرون، لا شلون؟ ولا ها ولا حسب حسابك، ولا حسب حسابك الى ما يدرون اهلك فدا يقول لك يا بعلي. ايه اي شنو شو تقول لي؟ شو اقول لك؟ شو تقول لي؟ انت صاحب اخوي ما تاخذ مني كروه غير؟ لا شنو جبار، ليش ما اخذ من عندك كروه؟ اي نص السعر. ليش نص السعر؟ ما بيها شيء. استاذي اخير واحد ساعدته وياه طلب كروه مات محروق. وانا شنو ذنبي؟ ها؟ شنو ذنبي انا طالع بالحار وهاي تعطيني نص كروه؟ اي مو شو وقفت؟ لا طبعا وقف. اعطيني كروتي يا عمي وصل لي تان، انزل يلا انزل. يلا انزل يلا. شنو هالحركات جاي تسوي؟ ولا ما قايل لك شيء غلط. ولا جبار بس من رخصتك، هسه انت اخوي صعب بس انا على باب الله ما بيها شيء. جبار منو؟ عكلو. اي اي عكلو. يا جبار عكلو وانت عكلو. عكلو منو؟ استغفر الله راح تبدا الاختلافيات. ليه تخليني ارفسك؟ وحق الحسين ارفسك اطلعك من الجامعة ما طول مفتوحة. هاي شنو شكلت عينك؟ خرب الجو. بس اوقف. خرب الجوال. لا تنزل. لا انزل عمي، غير تحولت انت، حتى فلوس ما اريد، والحسين ما اريد فلوس، بس اصحى على كيفك. هسه على من تبكي؟ ما اريد كروه ما اريد، على الفلوس؟ لا صاحبته اعترفت لي. ليش اعترفت؟ اعترفت بكل شي مسويته. شو مسوي هي؟ ها؟ شو مسوي؟ مسوي مرقه مال يابسة. خرب يومك، ايش بيك بابا انت مريض؟ انزل يلا انزل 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 يلا انزل يلا انزل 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 يا معود، انزل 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 لا لا انزل افهمك انزل لا لا انزل انزل لا تخلص تحشش علي انزل يلا. وين كانت؟ وين كانت؟ الاقي لك ما تصدقني. لا صدقك، ليش ما صدقك؟ حسيره بحر ميران. وين؟ حسيره بحر ميران. حصيره شنو؟ اسيرة اسيرة. وحسيره بحرب ايران. حرب ايران اي. اي اي شلون انت بهاي سوالفك بالله؟ صاحبتك هسه شنو وين؟ يا هي صاحبتك مو تقول اسيرة بحرب ايران. اعطيتها اسم ما جريديه. خرب القوات. طلعت باكته كذا يقول هذا قوي الشعر. شنو؟ بعد شو اسوي له؟ خرب الجو. بعد شو اسوي له؟ انزل يلا انزل. اوقف انزل اوقف. انزل عمي انزل، تضحك علي انت بساعة مطلع لي شغله. امشي شوي لقدام بس امشي. شكو؟ امشي امشي. علي اتيت من السيارة. لا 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 خمطني بعلي. سويت؟ خمطني. وين خمطتك؟ خمطني بعلي اقول خمطني. خمطك عمي. ها ها خرب خرب الجوال يا معود. وين هذا؟ عكلو. السلام عليكم. سلام حبيبي. لا لا عمي لا تتعور والحسين عيب عليك. شلونك استاذي؟ شلونك حبيبي؟ تروح تاكسي؟ ما يخالف. ها؟ ما يخالف. سأل وين ذبيته شني؟ هذا ولد شو اسوي له؟ تبى كروه؟ ايه لا خطيه لا. جبار فدوه له فدوه له فدوه له يا معود. ايه استاذي ببلاش؟ شنو ببلاش؟ ها يلا ببعد. لا لا تعال يلا اصعد ما يخالف. وين توصل؟ ها؟ وين توصل؟ على الحدود مال ايران. شنو؟ على الحدود مال انزل انزل حدود مال ايران، ايش عندنا الطيارة؟ انزل انزل عمي انزل يا حدود مال ايران، تحشش علي؟ اتزوج ايرانية. اي وانا شنو ذنب؟ مو تروح صاحبتك؟ لا انت مو تقول بايران اسيرة. لا اتزوج ايرانية. ايه؟ وعلى الخط مال بيناتنا وبين العراق. يا خط؟ مالتنا احنا وياهم الخط. ايش بيه؟ مال الحدود. ايش بيه؟ ايه احنا والعراق. ايه؟ ايه اي شنو يعني؟ ابن بيت نص بايران ونص بالعراق. ليش؟ واخلف اربعة. ايه ليش؟ واثنين يداومون. الفكرة شنو؟ حسابك، اثنين يداومون بهاي المدرسة. وحسب حسابك اثنين يداومون بهاي المدرسة مال العراقيين، واثنين يداومون بالمدرسة مال الايرانيين. اقول لك ترى ماكو هيك حكي، انت تحشش علي؟ حتى خاف يحجون علي. ها؟ إيه؟ حسب حسابك اذا حكوا علي العراقيين يجون جهالي من المدرسة يقولوا لهم. التفكير بعد التفكير. ولا حكوا علي بيران يجيني يقول لي قارتي باليتا ايرون خدا. شنو هندي انت؟ ليش؟ لو ايراني هسه انا ما افتهم شنو السالفة. مو على الحدود ما ايران تختلف. إيه. مو سوى على النظافة. هاي شنو عن النظافة شنو يعني؟ الدراجة لا تشتريها. يا دراجة عم انت شبيك؟ استاذي بس انا اخدمك. ايه. خذ ذاك يوم صاحب اخذ سيارة مال سكراون مال ابو حمرة بتش تعبانة بعدها جديدة. بيها خياسات. ماكو يتحكي. اي. ايه. خذاها بس يرجعها كيف تعبانة، رحت وياه يرجعها. قلت إيه. حجي رجعها، قال ما رجعها. شنو هي؟ السيارة قلت بس عيد اطلع. وين تطلع؟ هيك مجال شوية. يعني قصدك مضايقك ابو السيارة؟ اي قلت ارجعها قال والسيارة ذيك الخايسة النظيفة ما ادري شنو. استاذي قلت ارجعها قال ما ارجعها. قلت عاد بدل اياها، بدل اياها، اخذت وحده غيرها طلعت ضيقه. شنو يا الضيقه؟ الحذاء. انزل انزل. انزل انزل. ويس. انزل عمي. ويس ويس. استاذ خالد ابو جمال. يا انت يا تريد مين وياك؟ ودور على ابو جمال الذهبي. رايد عندك؟ شنو هو؟ مو قالوا جايبين كمادات جديدة. شنو صيدلياني؟ لا ما هي كمادة ما مستشفيات. مو يمي هاي حياتي. يا شيخ هاي يضحكون علينا هاي شيخ. المباخر هاي. ها؟ المباخر هاي. مباخر عيب هاي السالفة. مو هاي؟ مو هاي شوف شلون تخبط. ما دراجات. ها؟ ما دراجات هاي. اجت مصورني؟ ويس ويس. عيرت عليه اسمه بس بعيني لا اشوفه انت هيجي وعلي. ابن عمي هذا الولد. حبيبي انا اسف مو ابن عمه انت ابن عمه؟ ابن عمه. بس المجال المجال. انا اعرفه علاوه حبيبي اسمه. من هو؟ حبيبي. هذا منين جاي؟ ابن عمه. بالسوق خلت اطفي. يابا عوفها خل تولي. وانا حبيبي. صدق؟ يعني من تتباوع؟ بس هي دزت صورتها. صدق صدق والله؟ ما يدوها اشوفها بس هيك اشوف. ها حلوة؟ زين بس وانا اتزوجها. بس قل لي حلوة قبل ما تشوفني حلوة؟ المهر مالها برميلين مال نفط. شنو؟ برميلين مال هي صديق كذي شوف مال لوري بس احبه. بس دبه مال غاز نبيعها. ماشي. يوميا واحد كلها عبرت. ايه. عبر عبر عيدة عبر وكلها عبرت. ايه. يوميا واحد عبر باقة مال ام حسين ام سلفي. ايه. عبر باقة ودبتها اجى يوم علي. حلو. انا ما اعبر هيك وراك هواي لا. لازم عنيف انت عنيف. اطقني كله كله مفرغتين كلش بس جبت مادة. طبيت هيك بالدرج وجيت وقالك دبه حنينه شلتها متروسه غاز. هيك طلعت بعناها قاسمناها. اي نمت قعدت الصبح قلت يوم اسوي اليوم قالت انسى. ام راحت جت قالت يما الدبة ماكو. انا عبر عليها وما ادري. لك هذا تعرفه؟ لا. ايش فيك؟ الله يساعدك. السلام عليكم. شلونك؟ محتاج شيء؟ مضيع شيء؟ شو واقف هنا انت وهاي سيارتك تمسك ربع؟ تعبتني. ها؟ تعبتني. تتجاوبك عليها ايش ورطك؟ يا اخي جبت حياتي امشي حمامات ولا هاي الذلة. الله يكبر. سووا لي هسه اخر شيء رحت استوي. شنو غرامة؟ لا. ها؟ دعاء. دعاء. شنو حزر؟ هو قالوا حطها بيها. تشتغل لو شنو؟ بس هو انت قال شده بديها، هو حسباله ما عنده سيارة يعني حسباله عنده مريضه. اي والله والجوزه جاي يسوي بيها لعبت نفسي. وهسه شلون؟ هسه انا اقول لك. شد يا دعاء ما اشتغلت؟ ايه. وسويس. شو تدور؟ وسويس. هاي. ها ايش بيك؟ هاي بالجوال. ايش قلت لك؟ عقله. ذكرني. اهل الشركات يضحكون علينا. ليش؟ اهل الشركات يضحكون علينا. يا شركة. ما لبستك. بسكت. ها؟ يا بسكت. ما لبستك. ايه. والمصير هذا اللي يشربونه. عصير والبسكت ايش بيهم؟ ايه. ايش بيهم؟ هسه اوف من هذا. ايه. صار لي ساعة فتحت اكو قدامكم راح افتحها. ايه هو هذا بسكت، شو تريد نعم؟ ولا ها. وشاي بستك ابو الولد. ايه. انت غير ساعة ادور على الولد ماكو. كافي دوختنا. انت احسن لك؟ ويس ويس. ولا بس اسمعني، بس اسمعني. ها. بس هذا القلوب كبير شيء. يا قلوب مال التليفون؟ ليش خليني نتجاوز عليك؟ ايش القلوب؟ استغفر الله يا اله. يلا شغال. صورة صورة. يلا راح اخذ لك صورة. شنو اضبط المصاص؟ يا معود صدق بس حط له قبر. ويس ويس. ها عشلو. جاي تسوي؟ جاي تسوي؟ صار يديني شنو رجلي وجعنا. الولد؟ خطيه، ايش راح تسوي له؟ راح تعالجه؟ زين شنو هذا اللي بيدك؟ مال فحص. ها؟ مال فحص. شنو درنفيس شنو؟ لا تحكي يا ابني. تحقق؟ لا. ها. والله صعبة. ليش؟ يعني شو اقول لك تشيرات؟ شرات. ناخذ المستشفى هسه. ايه؟ شارب بازنيت 5 مترات. والله. والله. وهسه شنو الحل؟ ها؟ شنو الحل؟ راح اقص رجلي. لا خطيه يا ولد. هسه بنابد ريل همر. يا معود خطيه عوفه هيك احسن. منشار. ها؟ منشار منشار. ايش بيه؟ اقص بيه ثلج غير اقص رجلي. ومنين اجي؟ وش وش. الله يساعدك، الله يساعدك. ها خالو وين رايح؟ وين رايح؟ انت وين رايح؟ جاي تسوي؟ بس الطوبه طاحت جوا السياره جاي اطلعها. انت جاي تسوي يا طوبه؟ جاي تفتح من الباب. قال بس يقول لك شغله قشمروني وهذه احترف لك انا. شلون قشمروك؟ تزوني قال ابوك السياره مال هاي مال فهد والسياره مال محمد بوكي. مال محمد الوالي؟ دولتج وسلم رتي. ومال فهد هم تبوقين. هم قالوا اثنين. زين يا دزك علينا. ولا تسانو وطنوا عموله عليهم. شو طاق عموله؟ اقول لك الصدق؟ ايه. على السياره 15000. شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ بس اقول لك موضوع صغير والله مو ورطون. ايش عندك جو جسر تشرب؟ ما اشرب. انا جاي في الليمه. شوف اللي مش بيها. ولا. ايش عندك هنا؟ ولا. ها. اما جبت في الليمه. شو لك بيها الفلينه؟ وعازم الولد. عازم الولد؟ ايه. ظلك شرطه وظلت بس انت. راحوا؟ راح اخذك المركز بس انت. لا يا الله. سكينه ام راح اروح ريال انا. حبوب كلن عندك. لا اروح بيها دام ولا. ايش علي انا؟ ايش علي قاعد وياك؟ شايل بنتي طبعا دراجة هاون وقنبله وكل شايل. انت ما شايل شيء لا. ها كلن شايلين؟ ولا خوما قلت لهم حتى الاسكان البنجطه. يلا والله. يلا صعدوه، اخذوه المركز اخذوه. انا بس ماكو ولا ماكو يتحكى مالي شغل انا عماني الرجال ما عندي شيء. شنو ولا كان ما يشرب؟ والله ما ادري. ولا انت مو دششت هذا وياي ولا. اقول لك بلا اختلاف لا لا هذا دششت جيبه هذا ولا هاي. جيبه جيبه. ولا انت دششت ولا انت. شنو هذا ما كملت؟ هذه يمي قلت لك هذاك اكيد من اليوم. صحيح انت جيت ب7 الصبح، اليوم بسلمك اياها ب7 بالليل يمي. كملت؟ استاذي. كملت؟ يا هو. دراجة. دراجة كملتها؟ اي كملت. الثاني شنو طلع؟ يعني البساتم الزايدة. هذا بالجوال. ها؟ تدري ما هذا يكون نسيت اخلي بساتم. ها شنو؟ جفته. نسيت اخلي بساتر، بس تجي الموضوع يمي، انا هجي افتحها ثاني. هسه اجيبك عشاء يمي واجيبك مرقيه، ان شاء الله ب 12 بالليل نخلص. موافق حجي؟ ها هي. ها؟ ها هي، موافق. موافق علي ما يقول لي علي ما ابقى ل 12 بالليل، اخذها دفع. ها؟ وتعال باكر، وين بيتكم انتم؟ قريب يمكم. وين بيتكم؟ بيت قد؟ لا قريب يمك. يعني وين، بالسماوه وين؟ اي. ها؟ اي بالسماوه. اي خذها دفع وتعال باكر. هسه لا تطلع، هسه الطب يعني 9 ساعات الطب ماشي. وتعال باكر. ها هي عقله وبكيفك. ها؟ بكيفك عقله. تعال بعد اقول لك هاي التليفون بيدك كاميرات، ليش؟ ويس يوم مزروع. ويانا جاي برشلونة، ويانا يا ابويا. ويس. ها عكلو. والحسين هسه اروح له. هسه اروح. الدراج يقول متعارك وياه، ما ادري منو هذا صاحبك. بالحسين بيتهم بالناصرية، انا مدله. وين؟ بالناصرية. بالناصرية؟ بالناصرية اي. بس بعيد عن الناصرية. يا اخي شاف انا وحدي وسحب علي سكين ملاي. شنو؟ سكين ملاي. جديدة هاي شنو؟ لا هاي هيك منطقة. ام الناي؟ هيك. ام الياي. اي. هسه بس عليك قاعد بس لا هو يدخل ما يعني شو اقول لك او شيء او هاي بعد وحق العالم المطالب. منو؟ يا هو. انت منين تجيب هاي الاسماء؟ انت ويا من جاي؟ اني. اي شو تريد؟ انت متعارك ويا هذا الولد. وانت يا هو ويا من جاي قل لي. انت صاحبه؟ ها؟ صاحبه؟ لا لا. ها ولا؟ ها. ولا عرفتك وعلي. ضلعي. شنو السالفة؟ ولا. ايش فيك؟ ها؟ بعد من فوق السطح. صعدك فوق السطح. ما جاي شو محمد ظلمان. ها؟ قليد محمد ظلمان. محمد رمضان. ايوه. ايه؟ جيت من فوق السطح. هسه ترقبتك لو محنط بشو ايش بيك؟ كلي مسكورات رجلي وايديه. شنو؟ ايديه ورجليه مسكورات كلي. ايه؟ جاي يسوي مال محمد مضران. ايه عرفناه محمد رمضان. ايه. من يم بيت سطح جيت طلعت على جيراننا. وبعدين؟ ابنهم ضابط. الله اكبر. خذوني المكرز وهذا حالي. وين؟ خذوني المكرز وهذا حالي. هل تشوف؟ للمركز اخذوك؟ يا اخي انا كذا يا جندي. زين قل انا جاي امثل فد شي. يا اخي شو امثل؟ لك طقني بالبسطال مو بسطال. يقول دبابة ودايس عليه. ها راح تموت شنو؟ شنو؟ رقبتي زين دكتور اخ. من هو؟ دكتورة مشيت نصيحة. دكتورة. هاي شنو هاي؟ عكلو. ها عكلو. السلام عليكم. شلونك ضلعي؟ حبيبي تشربون شيء؟ شنو؟ لا لا شنو هاي؟ اريد بنزين انا، شنو يشربون شيء؟ اي بازنيت شبيه هو زين المعدة. ها؟ البازنيت زين المعدة. ما اريد اشرب اني. بس اريد للدراجة. استخدمك بموضوع صغير. شو تسوي؟ استخدمك بموضوع صغير. ايه. البازنيت. ايه. هذا ام حسن. ها؟ ام حسن. حسن منو؟ هو بازنيت ام حسن، ما الدراجات هاي محسن يعني. استاذن تضحك تبكي يا اخي لا تخبرنا. إيه العالم هسه حارت وياك والله حارت وياك. غسال سالفة. شو هذا قاس؟ غسال سالفة. شكو خير؟ ولد صاحبي زعل وياي. ليش؟ منذ البارحة شاق وياي ذب علي مي. هو جاني. إيه؟ خليت الرمانه بالجطه مال دراجة وكضوه بالسيطره وخضوه. تشاقوا العالم هيك ديحته الولد. وضايج هو ضايج مين قال هو بالسجن. اي. قال يقولون الجبار بعد لا يوصل لي. انا مو دايق يضوج مين مالي فوق ما تجي بالسجن تدري زينة؟ شكو زين لا تبيع بالسجن. بوازنيت ولا توقف او شيء وتقاطعات وهاي. شنو هو؟ تقاطعات هاي ما شوارع. ايه. ايه شو متسلق. تسلق. تسلق شنو هذا؟ هاي ما متسولين تسوي. متسولين. ايه هو ضاج قال لي اقول لك غير سجنت الولد خطيه. شاش مدري انا حطيت الرمانه على بالي بس يكضونه ويكتلونه ويعوفونه خذوه خطيه يطلع. ايش قد يطلع؟ 10 سنين.